يلا توا نتحدى بعض. يلا نتحدى بعض. بلش انا؟ بلشي انت عشان انا حكيت. يلا. بقول لك يا سيدك من سيدك، فما واحد زرع وردة طلعت ام كلثوم. ام كلثوم وردة ام كلثوم. okay، ثلاثة قاعدين بسهرة، احكي لك اياها بالتونسي شوي. ثلاثة، 1 2 3، قاعدين بسهرة، فواحد بقول انا معي فلوس اشتري امريكا الجنوبية، واحد قال انا معي فلوس اشتري امريكا الشمالية، اجى الاخير هيك فصحى من ذاك شو بقول؟ قال انا بديش ابيع. بديش ابيع. تفضلي. 1-0 لإلي. يلا. ما تطوليها ما تطوليها، لو ما ضحكش من الاول كهو طوليهاش. قال لك واحد اسرع مواجهة. يلا امشي. 1-1. طيب خلص okay. مرة واحد بقول لستة أطعمك مهلبية ولا أجوزك؟ قلت لها لا مهلبية كثير ناشفة على أسناني. بدها تضحك ليك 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 كده. okay. قال لك فما مرة بايخة، فما مرة مدرس رياضيات عن جد شو ماله؟ خلف واحد واستنتج ثلاثة. استنتاج استنتاج. خلص. 1-1، لا 2-1. okay 2-1. سأفرجيكي. ضحكت وحدها، ضحكت وحدها يعني. okay. مرة وحدة بتحكي كثير، يعني بتحكي مثلي أنا كثير، فبتحكي على التليفون كثير وربع 10 كان أنا كنت أدفع على مصاري. فمرة حكت ساعة، فجوزها تفاجأ بقول لها ليش بس حكيتي ساعة؟ بتقول له طلع الرقم غلط. قوية. لا غلط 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 وساعة.